يا وليش صباح الخير عليكم. المهم نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انت اول مرة كتشوفني متنساش دير واحد subscribe، عجبك الفيديو متنساش دير like وتبارطاجي فيديو مع الاصدقاء. désolé الخوت كيبان لكم هكا. المهم باقي ما حليتش الخاميه، شعل غير الضو باقي يلاه الصباح هذا. المهم 7:30 ديال الصباح هادي، المهم القديمة باش خدامه انايا. المهم 8:30 ما علينا. المهم غنمشي دابا غندير لكم الروتين اليومي ديالي اليوم. المهم غنمشيو نخدمو شي خدمة في اكادير. ما عرفتش اخوتي واش نقدر نصور لكم ملي نكونو خدامين ولا لا. المهم باينة واش ما غاديش نكون، حيت غنخدمو في البيرو ديال هاك السيد، هاك السيد خدام حدانا، مجاتش تاني نصور. المهم الا مشاو شي حاجة غنصور لكم. المهم الخوت غنمشيو دابا نخدمو. اش يقولوا لي، اش بغيت نقول كاع، كنسالي الهضرة. المهم دابا غنمشي لسعيد وغنمشيو نيشان، ما غنحليو لا محل لا والو، المحل غيحلو واقيلا المهم سي محمد. المهم غنمشيو دابا حيت خلينا البارح كنا خدامين تما، خلينا الدوزان تما، خلينا كلشي. غادي غنمشيو نيشان. المهم غندير لكم cinématique في الطريق، نخليكم مع ال cinématique. يلاه peace ليكم. انا ما قدرتش نصور حيت داك السيد كان حدانا. المهم ما جاتش. المهم انا نصور لكم داكشي من بعد. يو 20. المهم حنا طالعين deuxième، نشوف هاد الدار تاعي كيفاش دايرة. يا سلام سي يديا كي دايرين اخوتي، غنخدم مع خوتي. المهم كيما كتشوفو الامور تسدات، ما عرفتش واش محلولة مسدة. انا بالدوزان، هو بالدوزان نديرها باش نديرو هاد السانسور ولا يهبط هادشي. او الشريور المهم هذا هو كتكون الخدمة هكا. المهم نهبطو دابا، المهم نسينا دابا حتى يهبط. خوت شوفو يديا كي دايرة من الصباغة الخوت. الحوايج ديال الخدمة السبة ديالي مشيت جدة. المهم حنا نخرجو دابا. حنا وصلنا الله دابا غنمشيو غنخرجو هادشي دابا، نحطيو هاد هنا. المهم سمحوا لي راه غنحيد دابا التليفون حتى انا جيت للطوموبيل حتى الدوزان، بقات ليا بلاصة طالعه. اجي جمال جمال. المهم الخوت. طلعنا الطوموبيل، ولكن باقي واحد الخدمة غنمشيو نعملو واحد الميدة كيف نشوفو. المهم ال troisième، دابا كاين l'ascenseur والو. هاد الدروج، المهم هاد الدروج نهبطو. كما خوتي راه البلاصة اللي كنهبطو، مازال ما وصلنا. حنا وصلنا هي في القاع. يا سلام تكون في هاد الدار. شوف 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 علاش طالع بعدا اكادير. مارينا راه هي ياك، مارينا هنا. يا سلام البحر. دابا حنا ركبنا لهاد الدجاج هنايا بال double vitrage، ما يدخل الصوت. كان هنا كان كيدخل ليه الصوت هنايا. ها هنايا كاين طريق كبيرة كيدير تحتيت كما كتشوفو، ما كيحبسش بالليل وبالنهار. المهم هادي هي الميدان غنعبر. سينو واحد الدقيقة نحط لكم كاميرا شي قبل ما نعبرها. مترو و22 الميلين ومترو و22. نعاود نعبر باش نتأكد. مترو 20 قل دوميني. voilà قل دوميني. المهم هادي هي الطاج في هاد الكرسي. هنايا شوفوا شوفوا هاد الكرسي كيف جالس فيه. يا سلام الشجيرة كتجي، يا سلام. المهم التلفازة هي. المهم نمشيو هما الدار كما كتشوفو قداش. المهم نهبط دابا، نسد هنا ونهبط. إلى الأسفل. أخيرا وصلنا. دابا الخوت غادي نعبرو لواحد السيد هو المهم ساكن في هاد البلاصة هنا. يلا حنا نشوفو لكم نكملو لكم فيديو. يلا يلا الله يجزاك الخير. طريق اسطاد زيت مع وليدات الحومة، على بالي نغني عندنا عيد اليوم. ولاد افوس مغرب حضرة ولا فيولنسا ريزيستانس الي بوليس يا بارتيزان وقاسوس زادر والتيكي في ديا سمعنا بحار يا رجال بوليسي يقمع يبروفوكي فيها عليك ميساج يسمع يضعف الشخصية. هو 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 علي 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 هو. المهم الخوت يلا تغدينا. المهم دابا تغدينا راه هي القهوة هي. دابا نمشيو نتغداو شي تبيئة. يلا وصلنا عاودنا أو بنا دمشي وهذا محل. المهم يلا جينا من أكادير الخدمة باقي نديو شي مرايات هما كيبانو يدوم يركبوهم هما واقيلا وانا نبقى في المحل ما عرفتش. المهم هذا هو الروتين اليومي ديالي، ماشي غندير لكم داك الروتين اليومي اللي كيديرو بزاف ديال الناس. كاين بزاف ديال الناس كيديروا واحد الروتين اللي لا علاقة اللي انتشر هاد اليوميات في هاد الايامات في اليوتيوب. المهم يوتيوب ضربوا الخلا اللي لكن المهم بلا ما نحاولوا بلا ما نهضروا بزاف راكم كلشي كتشوفوا على عينيكم. المهم هذا هو الروتين اليومي ديالي. المهم باقي غنكمل لكم. او جاي غيدرك واحد منه. دابا حنا جينا للمحل جبنا دوك الدجاجات، دوك الدجاجات راه هما. المهم دابا غادي نسد غادي نطلع للدار صافي هادشي اللي كاين. المهم هذا هو الروتين اليومي ديالي. تقريبا ايامات كيكونوا هكا ايامات في شكل. المهم هذا هو المتوسط. المهم الخوت تهلاو ليا فراسكم. المهم باقي الفيديو غنوريكم حتى نمشي للدار. المهم الخوت نتمنى انكم تدعمونا بالغير ديالكم subscribe شي تعليق زوين تحفزونا نديرو شي حاجة زوينة. المهم هادشي اللي كاين اخوتي، روتين يومي ماشي بحال ديك الروتينات اللي كتعرفوا، روتين بشكل ديالي انايا. المهم الخوت تسناو نهار الحد vlog جديد ان شاء الله، ماشي نهار الحد نهار الاثنين ان شاء الله. تسناو vlog شي حاجة صداع ان شاء الله. المهم نخليكم surprise و تهلاو ليا فراسكم الخوت. المهم نكملوا الفيديو و peace ليكم. يلا الخوت كما كتشوفوا دابا انا غنسد المحل وسديت هاد الجهة وهاد الجهة، هاد الجهة ما تفضلوا اولا. المحل سديتو، هذاك المحل او في المحل الخوت سديتو كما كتشوفوا. دابا غنمشي في الطريق غادي للدار. يلا ضاعتوني هادي. ان شاء الله ندامس. المهم هاد القليعة اش كاين؟ أكثرية ملي كتجي هاد الشتا صافي، عرفتي دابا جات الشتا عرفتي كي ولا الطريق. في شكل. كاين واحد الطلعة دابا هنا كثير الا بتطلع. ملي زيادتي طاحوا لي دابا جبت السوارت. زيد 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 زيد. Oops. Bloc. اخيرا. وما هو ال beach ما في غير الناس. الناس بدري ديال الخدمة، حوايج ديال الخدمة. شوفوا اخوتي، شوفوا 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 حوايج كي. شوفوا خدمنا، كنا خدامين اليوم واحد النجار عاونا قادينا واحد الباب، بقات فينا النجارة. شوف اخوتي، شوف لكن هادشي عادي جدا. ماما خوت، تهلاو ليا فراسكم، نتلاقاو في فيديو جديد. Peace.